طاريك ولا اصلا اريد اجيب طاريك، حتى اسمك ما اريد اسمع بيه. وهسه تونا حضرنا فوق 30 40 شخص لين جاب، اسمع اسمع، لين جابوا اسمك، مو نوبه اني احكي بيك. لا شلون قاعد تتهمني حاكي عليك؟ لا عاد شلون تتهمني اني جايبه طاريك واسولف بيك ب live؟ يلا جاوب على سؤال، اذا انت تعرف انت مو ببالي وما تجي على بالي وما اجيب سيرتك، ليش تتهمني حاكي بطاريك؟ انا شو علي بنوره؟ انا جيت اواجهك انت حاكي علي، ترى انا حكيت كلمة ورد غطاها، بعدني ما جايبه طاري البنية وانت سبيت عليها. يلا سويها سويها. دي يلا عيني، دي يلا انتو شيوخ واحنا قواويد، احكي قدام العالم. اكو شي بعد؟ ترى طفح الكيل عندي مو عندك. شنو المطلوب؟ هذا الحكي كله زايد ترى. شنو المطلوب؟ ما تتجاوز علي؟ رجلي محترم. اي ترى انا اللي عايفتهم كلهم من الاول، حتى قبل لا اعرفك وقبل لا اشوف شهرتك ولا قبل لا اقلبك، ترى انا عايفتهم. ترى انت تزوجتنا عشان بحدي. ترى انا اللي عايفتهم، ترى انا عايفه الدنيا كلها، ما حد متبري مني، ما حد تبرى مني، انا تركت الكل. ايه اني قاعد اقول حتى قبل لا اتزوجك ترى انا عايفتهم، منو اللي تبرى مني؟ ترى واحد خلي حاكم عقله، من يقول هو تبرى مني خليه يجي يقول اني من يمتى تركتهم. باوع باوع، ترى سمعت هواي وطت مجالي هواي، اكو بعد شي تحكيه؟ عندك شي بخير تحكي لو لا يا ابن الناس؟ شي سكته. هسه شنو المطلوب؟ شنو المطلوب؟ ان شاء الله ايدك بيد الميتين، ان شاء الله ايدك بيد الميتين، ان شاء الله ايدك بيديهم ما يسمعونك. لا انت رجال حبيبي، بس انت رجال حبيبي، بس انت رجال. الكرة الارضية كلها ما فيها غير بس مهند رجال، ما في بالدنيا اصلا. معقولة؟ احد سامع اكو زلمة بالدنيا غير بس مهند؟ انت على حق يا ابن الناس، اختصرها كلمتين ولا تغطاها. انت على حق، انت ابن اوادم، انت ينضرب بيك المثل. تحياتي ومع السلامة. واني نصحتك نصيحة لوجه الله، اعتبرني عدوة، اعتبرني عدوة. الحكي اللي حكيته اليوم قدام العالم انحسب عليك وعلى شاربك. انا بس اقول لك نصيحة لوجه الله، لا تطلع قدام العالم بعد، لا تشوف وجهك قبل ما تطلقني، تتنازل عني رسمي، لانه عيب قدام العالم، عيب عليك مو علي. حفاظا لشخصيتك وكرامتك ورجوليتك، هاي نصيحة. عزيزي ترى حكيت و speaker مفتوح وكلها سمعت، okay؟ قاعد انصحك نصيحة لوجه الله، اعتبرني عدوة، تمام؟ مع السلامة مهند كافي. واني مو فقيرة. ليش؟ مو قال لك انا عايشه على المصرف منك؟ مو قال لك انا منتظرك وشرب منك؟ اقول لكم انتوا حاكين يا مهند انه انا قايلت لكم مهند ما ينطيني مصرف وما ينطيني اكل وشرب. دقيقه، اصبر اصبر. سؤال للعالم: منو موصل المهند خبر انه اني احكي باللايفات مهند ما ينطيني اكل وشرب، ما ينطيني مصرف؟ دخل، اصبر اصبر. لا، ما حد حكى هيجي. عوداني حاكيه، عوداني شاكيه. اصلا ما منتظره منك شيء عزيزي انت. ايه، هو منو اللي يستحي مهند؟ جالس انت ايش قاعد تسوي؟ المن فاتح social media العاد ما تسدها. الطيبات بس اللي قاعد يسألني ياكل كبران براسك، هذين الطيبات مو؟ اللي طبك تقول لك رجلي ما مريحني، مو؟ هي هذني الطيبات؟ هذني الطيبات بنظرك؟ هذني الطيبات بنظرك؟ هذني ايه هذني، ايه انت تقول حشا الطيبات، منين الطيبات اللي كبران بخشمك؟ وينفخن بيك؟ طيب هسه شنو المطلوب؟ ما يهمني، انا من الاول ما كان يهمني، هسه ما يهمني ترى. ترم نفسك احكي عدل، ترم نفسك واحكي عدل. اصطبري. باوع، ترى عندك عنوانهم. ليش الحكي الزايد؟ ترى عندك اياهم هنا وبامريكا. ليش الحكي الزايد؟ تليفوني طفى شحن. يا الله يا الله.